بسم الله الرحمن الرحيم النهاردة احنا نبتدي قصة جديدة اسمها جوفيرجين الى كرنجا جوفيرجين معناها حمامة كرنجا يعني نملة يلا يعني نبتدي القصة مع بعض منيك بير كرنجا سو اتشمك اتشين بير كاينان يانانا جتمش كان في نملة صغيرة علشان تشرب مية كانت راحت عند بئر suya o kadar yaklaşmış ki aşağıya düşüp akıntıda sürüklenmeye başlamış. Kanet arabet lilmaya bir şekil derecede in hiye vüqet fil bir adet tıtzak. üzerindeki bir ağaçta duran güvercin ola, olup بتهنيوغمش <applause> و هيش دوشنمد كارنجاي كورتارمايا gitmiş كان في شجره كانت على البئر كانت في الحمامه كانت واقفه على الشجره اللي موجوده على البئر كانت بتشوف الحاجات اللي حصلت دي كلها فمن غير ما تفكر قامت راحت علشان تنقذ النمله اتشطان وفك بيردال قررهاه و اتمش جابت او يعني كسر قطعت اه... من الشجرة اه فرع فرع صغير و ووقعته في المية كرنجة بيوك تشابالارن ardından ağaç dalının üzerine çıkmaya çıkmayı başarmış ve kendini bu tehlikeden kurtarmış. النملة الصغيرة بعد محاولات كبيرة قدرت ان هي تطلع على الفرع الشجرة اللي كانت الحماوة وقعته لها وانقذت نفسها من الخطر اللي كان بيحد بيها كان في قريب من مكان الحادث كان في آه صياد كان بيدور على العصافير جوفيرجينين أفلان ما تهلكي سيلا كارش كارشيا أولدونو فارك كارنجا همان أونو مك النملة لاحظت ان الحمامة ام كانت في خطر يعني من الصياد يستضهر، فعلشان تنقذها تتنقزها، إتشين، نَيْ يَبَّا بِلِجَيْنِيْ دُشُونْمَةَ بَأْشْلَمُشْ يعني علشان تقدر ان هي تنقذ صديقتها الحمامة اللي انقذتها من الغرق بدأت تفكر تقدر ان هي تعمل ايه جيتيب افجينين ازريني ترمانش و اليني راحت عند الصياد ت... وتسلقت الصياد وعضت ايده بنون ازريني افجي شاشقن تفيد دشرمش فبسبب كده الصياد من كتر الدهشة كان في بندقية في ايده وقعها تفك يرى دشتون ده كان دلين دار بطلين جابوسيس جبارجينة تهلكة ده اولدونه هابريني ورمش وهيش بير زرار جرمدن وشوب جتمش لما البندقية وقعت في الأرض فقامت عم فرقعت ده يعني من نفس فرقعت من نفسها فالصدة أعطى خبر للحمامة إن هي في في خطر ومن غير ما ما يحصل لها أي ضرر طارت كان رئيس درجة بقى علشان هي قدرت ان هي تساعد الحمامة كانت مبسوطة وسعيدة جدا وكده نكون خلصنا قصتنا النهاردة ان شاء الله في فيديو جديد هيكون في قصة جديدة مع السلامة